الشيء الطبيعي بكل دولة اكو اكثر من لهجة، فبالعراق عندنا اكثر من لهجة، هذا الشيء الطبيعي. فبالجنوب عندنا اللهجات تكون سريعة وندمج الكلمات. فمثلا عندنا كلمة شمالك، هاي كلمة عراقية جنوبية من لهجات الجنوب، اللي هي يعني خلينا نقول دمج بين كلمة، لأن الكلمة السورية مثلا واحد يقول لك شو مالك أو كذا، يعني ما أعرف والله بس باللهجات السورية قوي. فشو مالك هذه يعني ماذا بك أو هيك باللهجات هيك، فإحنا دمجناها، ما بينا حيل نحكي الكلمة، يعني شو مالك يعني طويلة صراحة، وبالفصحى ماذا بك يعني تحس روحك في فيلم رسالة مثلا، يعني ما نقدر، فاحنا دمجناها بهذه الطريقة. فيعني احنا نحب نسرع شوية، فحتى لو تشوفون احنا مثلا في البصرة او الناصرية اللي هي بجنوب العراق تشوفون كلامهم سريع.